انا حلمت حلم وحش. مالك جه اوضتي وكان عايز يلعب معايا. طب ودي حاجه وحشه لما مالك يلعب معاك؟ اصل بعدها اتغير، اظن كان عاوز يأذيني. بعد ما سافرت اضطريت اكلم المستشفى، ما كانش عارف يتنفس لوحده. مش قادر اتاكل القطر ده، مش قطر زهقتيش من السجن اللي عايشين فيه ده، تجرح على نفسك. ما اقدرش. عملت ايه؟ عملت اللي انت عاوزاه. اللي بيحصل لي بس بتقولي مش نفسك، مالك اللي راجع مش مالك اللي كنت تعرف فيه. انت مش فرحانه انك فوقت ورجعت لنا وقعدت تلعب معانا؟ حد شافك؟ ما اظنش. مفيش حاجه اسمها مظلوم، ما حدش. احنا عملنا كده عشان بنحبك. اكيد لما هيجوع هيظهر، اكيد هيظهر.